الفولد الجديد وابل وابتكارها المختلف، وبالتأكيد نتكلم على شركات تحاول ترجع للحياة في قطاع الجوالات الذكية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار أول بأول في التقنية والعلوم. أبدأها بالخبر الأول والفولد الجديد وتقنية هايا. ما قاعد أسلم، ولكن هايا هي التقنية حقت الكاميرا اللي تتخبى تحت شاشة الأولد. هالكاميرا حتكون مختفية لأعين الناس اللي ماسكين الجوال، وبالتالي حطت سامسونج كاميرا أمامية تحت الشاشة. على كثير من الكلام اللي كنا نقوله خلال السنة الماضية، يمكن الفولد 2 هو أول جهاز يحصل على هذه التقنية. الابتكار المختلف في هذا الأمر أنه ما نعتمد على فتحة في نفس الشاشة، ولا أيضا نعتمد على كاميرا في البرواز مدمجة. أكيد نتكلم على شيء مختلف مع الفولد 2. هذا الأمر أو هذه الخاصية تنضم إلى الخصائص الأخرى مع الفولد: دعم أكثر لشبكة ال5G وبطارية أفضل. نتكلم على وجود شاحن بطريقة أسرع، وتقنية ال5G أكيد تكون مدعومة على الفولد الثاني مع السعر وفاتورة سعر أهون من الفولد الجيل الأول. ودائما أذكر وأقول أنه الجيل الأول من أي تقنية هو جيل قاعد يصير في كثير من الاختبارات، فيمكن التبني ما هو بالأمر الأفضل لهذا الجيل إلا إذا أنت من الأشخاص اللي ودهم يحصلوا على آخر التقنيات أول بأول. فننتظر الفولد 2 اللي المفروض مع بداية عام 2020 في مؤتمر S11 يبان ونشوف تفاصيله بإذن الله. في الحلقات الماضية تكلمت على هجمات اليوم الأول Day Zero Attacks. Day Zero Attacks ومجموعة اليوم الصفر اللي موجودة عند جوجل. هل عندنا في الوطن العربي مجموعات زي كذا أو لا؟ هل عندنا فرق متخصصة بأنها تشوف الثغرات بمجال عالمي أو بمستوى دولي عالمي؟ في عندنا شيء زي كذا ولا ما عندنا؟ شاركوا في التصويت وبتصدمكم المعلومات اللي بقولها في الحلقة القادمة بإذن الله. أحد الأشياء الجميلة اللي صارت في تك بيلز قلت أشاركها معاكم: زيارة سفير الولايات المتحدة الأمريكية، لا مقر تك بيلز. شاف التقنية وشاف الأشياء اللي موجودة عندنا، بالإضافة إلى كوننا نصنع محتوى لكل العالم عن التقنية. فالشيء اللي جاب بالي أسأله أول حاجة: وش رأيك مسألة انشغال الشباب بالجوالات بشكل جدا كبير، وجودهم دائما على شاشات الجوال؟ I think it's very important to explore the world, know the real world, just not know the world of your screen. The world of your screen is important to a point, but what's more important is experience life, experience other people, experience other cultures, and then at the same time record those sorts of things so that you have the memory for you and future generations. وكونه سفير لأمريكا في المملكة، سألته وش رأيه في تبني التقنية اللي قاعد يشوفه حوله في كل مكان للتقنية من قبل السعوديين. فوش رأيه في هذا التبني؟ Well, I think there are parts of Saudi culture that are very up to date, such as here. This is a very innovative, forward-looking and positive technological format that you see all around you. There are other places you go where you don't see a screen, you don't see anything. So like anything, it's moving forward, but with the young people, it's moving forward at great speed. That all having been said, there's no doubt that there's advancement, there's technological savvy being shown everywhere in the population, and these abilities to conquer technology move people forward, and that's what's happening in Saudi Arabia with people like you that are helping make it happen. لازم أوضح الحين أنه المقر ما شفتوه بشكل كامل، مقر جدا كبير وفيه زوايا جدا كثيرة، اللهم لك الحمد. فودكم أسوي عنه محتوى خاص، لأنه كثير مسؤولين من شركات ومن غيرها من مؤسسات وجهات يجوا هنا ويزوروا المقر. وش رأيكم أسوي فيديو كذا 360 ولا فلوج عن مقر تك بيلز؟ موتورولا رازر جواله سبق شفناه، والحين يمكن نرجع نشوفه مع الشاشة اللي تنطوي. كثير من الشائعات قلناها على نفس هذا الجوال، ولكن آخر الأخبار تقول إنه هالجوال بيطلع في هذا الشهر، فمنه حنشوف شركة جديدة تنافس في مجال الجوالات اللي تنطوي شاشتها. وهنا هواوي، سامسونج، تيجي معاهم موتورولا. ننتظر هالامر يصير حقيقه، وننتظر شاشات اكثر تدخل المنافسه. عارف انه في شركات صينيه جابت هذه الامور او هذه التقنيه، ولكن ما شفناها في المجال الضخم الكبير في التبني. فهنا واقع نتمنى يصير ان موتورولا تدخل هذا المجال ايضا، وجوالات تنطوي، واكيد سعر غالي للحين عاد الله يعين. وجميل انه لما سالتكم الحلقه الماضيه عن ملكه الجوالات اللي تنطوي من الشركات، اكثركم صوت انه سامسونج هي الشركه اللي حتكون ملكه هذه الجوالات.
الجوالات، كونها ابتكرت يمكن الجوال الأول وطلعت في أول إعلان، وأكيد عندنا هواوي موجودة في المركز الثاني. أتمنى بالفعل شركات أكثر تدخل في هذا المجال وتبدأ تنافس في الجوالات اللي تنطوي، لأنه يمكن منها هو واقع الجوالات ومستقبله. في مؤتمر لشركة نوكيا في تاريخ 23 أكتوبر حيكون في دبي، إن شاء الله على تويتر بعطيكم تفاصيل هذا المؤتمر وآخر الإصدارات من عندهم. ولكن أيضا نوكيا في أحاديث كثيرة عن جوال بشاشة الشلال. شاشة الشلال شفناها مع أكثر من شركة، اللي هو الجوال اللي الشاشة حقته تلف على الحواف، فبالتالي ما تشوف حواف واقعية لنفس الجوال لا على اليمين ولا على اليسار. نوكيا يمكن مع النوكيا 9 والنسخة الجديدة منه قاعدة تفكر في نفس المبدأ، ويمكن نوكيا تدخل هذا المجال. ما عمرها نوكيا كانت الشخص اللي يبتكر في الشاشات بتقنيات جدا كثيرة، ولكن شفنا ابتكار في الكاميرات، شفنا ابتكار في العتاد، شفنا ابتكار في بعض الخصائص الأخرى. فيمكن الشاشات هو المجال اللي نوكيا لازم تبدأ تنافس فيه عشان ترجع للواقع. وهنا نشوف الشركات اللي قاعدة تعاني، واحدهم نوكيا، بأنهم يرجعوا للسوق بشكل كامل. فمثلا لو توجهنا ل HTC أيضا شركة أخرى قاعدة تجيب لنا الجوال اللي إكسيدوس، اسمه إكسيدوس S1. هذا الجوال اللي حيجي مع تشفير عشان المحفظة الإلكترونية حقتك تكون هاردوير، وأيضا عملات الرقمية تكون مدعومة على نفس الجوال. ما أدري عن نفسي، لم أرى شخص يسعى إلى هذه الأجهزة وأنه يكون عنده جوال يدعم العملات الرقمية وتشفيرها زيه زي الأجهزة بعتاد ضخم من الحاسبات. إكسيدوس هذا هل المفروض يكون الشيء الضخم من HTC اللي بترجعهم؟ ما أظن. ليش؟ لأنه جوال نوعي بفئة مرة نوعية من الناس اللي هم يحبوا العملات الرقمية، يحبوا تشفير على الجوال. وأيضا المحفظة الرقمية وش مشكلتها لما تكون مشفرة على شريحة؟ ليش أصلا أجيب زي HTC فكرة انه هاردوير اضخم وعتاد اقوى لحمايه المحفظه الالكترونيه؟ ما ادري، ولكن يمكن هم قاعدين يبتكروا اشياء عشان شركات اخرى تبدأ تأخذها منهم ويصيروا مزود قطع وتقنيات وليس فقط صانع جوالات. وكثير من الشركات تسعى لابتكار تقنيات جديدة تقرب للمستخدمين فيها. فلما سألتكم في الحلقة الماضية تردد 90 هرتز على الجوالات هل هو شيء مهم بالنسبة لكم؟ أكثركم أجمع إنه نعم. وبالفعل لما تجرب شاشات زي الون بلس 7T وتشوف الشاشة و90 هرتز كتردد حتلاحظ الفرق في الانتقال بين التطبيقات وبعض الخصائص اللي موجودة في الجوال. فهنا نقول انه نعم، بعض الابتكارات لما تيجي على الاجهزه الذكيه يتم تبنيها وايضا يستانسوا فيها المستخدمين وتعيش معاهم. وحتى كبار الشركات تجيب تقنيات واحيانا تسحبها من السوق. ولا ناسين موضوع ابل لما جابوا 3D تاتش وتكلموا عليه اكثر من جيل، والحين ال 3D تاتش راح من جوالات الايفون 11 وما صار موجود كتقنيه مدعومه لانه الناس ما تبنت هذه التقنيه. فطلعوا لنا تقنيات الشركات، احنا نتمنى الشيء الكويس وتخلوا لنا اياه في الجوالات القادمه. والماك بوك حديثه يستمر مع الشاشه الاكبر ونسخه ب 16 انش كشاشه. ال 15.1 هو ماك بوك برو، ظهر في بعض التغريدات وفي بعض المواصفات من بعض المطورين لنفس المنصه. قاعدين نتكلم على جهاز يمكن يجي بشاشه اكبر ولكن بنفس الحجم الاساسي حق الماك بوك 15. اذا صار هذا الشيء واقع اذا البزلز خفت، الحواف السوداء خفت من الشاشة الأمامية، وبالتالي قدروا يحطوا لنا شاشة أكبر على نفس الماك بوك برو. هل هو مطلب ضخم ومطلب أساسي؟ نعم، لمستخدمين ومحبين الماك بوك برو. وأيضا ما ننسى أنه عتاد هذه الأجهزة جدا قوي وممتاز والمفروض يعيش معك لأكثر من سنة، فليش ما الشاشة حقته تكون بأكبر حجم ممكن؟ ويمكن يوم من الأيام تجيب التاتش بعد. ما فكرت أبد في التاتش. ليش؟ نرجع مبدأ التبني ومستخدمين الأجهزة وش يتبنوا أكثر، ولكن ليش ما يجي تاتش؟ أنا آسف إنه تقنيات تتأخر وتقنيات تجي، ولكن هذا الرتم اللي دائما نعيش عليه. فمؤتمر أبل المتوقع لشهر 10 ما زال متوقع، رغم إنه خلاص بنسكر الشهر وما شفنا هذا المؤتمر ولا شفنا أي إعلان عنه. ويمكن حتى نزلت هذه الحلقة وأصلا المؤتمر صار، عاد ما ندري. شوف نطلع لكم تنبيه على الشاشة، إذا طلعت ما طلع تنبيه لا أمورنا تمام. المهم هذا المؤتمر اللي لسه ما درينا عنه أحد أهم الأشياء غير الماك بوك برو وغير بعض العتاد الآخر والأجهزة الأخرى، يمكن يشوف شيء جديد في عالم التقنية، جيل جديد من الايربودز مع إلغاء الضوضاء، مع حافظة مختلفة، مع تحسين من ناحية الشكل والتطوير لهذا الشكل، بالإضافة لقدرات بطارية أفضل، مع تبني لشرائح وخصائص أخرى موجودة على نفس جوال أو نفس أجهزة أبل. وعلى فكرة ارجعوا للسلايد اللي كان فيه ملخص الخصائص اللي موجودة في الأجهزة في المؤتمر حقهم الأخير. في شيء موجود اسمه U1، شوفوا اليو 1
بتكلم عليها الحلقة الجاية. وش اليو 1 يمكن تفيدنا في أجهزة أبل الذكية، والأشياء اللي من حولك حتعرف تقراها اليو 1 نفسها. الحمد لله أني جالس أتمم المسؤولية حقتي تجاه التقنيات الجديدة. فلما سألتكم خلال الحلقة الماضية عن ال 5G وهل تنتقلوا لل 5G ولا تنتظروا النضوج، أكثركم أقر أنه نعم ننتظر النضوج. وبالتأكيد مسؤوليتي هنا أني أجيب لكم آخر المعلومات والأخبار والتقنيات وأجربها وأستخدمها بإذن واحد أحد عن ال 5G. ولكن أنتم مسألة التبني خذوها بعقلانية وخذوها حسب الاحتياج، وبإذن واحد أحد نصل إلى مجتمع تقني واعي ليس من همه الاستهلاك بل من همه أنه يستخدم التقنيات بشكل كامل. وكيف مسألة قلب اللغة الفصحى للغة عامية؟ أنا آسف. المهم الخبر اللي بعده، أفطر والعب رياضة أو ألعب رياضة وبعدين أفطر. أحد الدراسات اللي صارت في جامعة باث وأيضا برمنغهام تثبت أنه لعب الرياضة قبل الفطور مع صيام ما قبل هذا الفطور هو الشيء الحسن. الحين لو تكلمت بواقعية ملاحظين لو جبنا حلقة قبل 3 شهور، شوفوا وجهي كيف كان، أوكي، وحلقة الحين ملاحظين أنه تغير شكلي شوي. الحين تغير شكلي شوي لأنه قاعد استخدم نظامين غذائيات ما قاعدة تأثر على يومي بل أنه إنتاجيتي تحسنت، وأيضا النظامين الغذائيات فادوني بمسألة التحكم بالوزن بشكل أفضل. ودكم أتكلم عن هالنظامين أقدر إن شاء الله في حلقات جاية، بس أعطونا لايك وقولوا لي رأيكم في الاستفتاء وأيضا في التعليقات ومن عيوني بإذن الله. ولكن إيش الدراسة اللي لقيتها في باث برمنغهام من ناحية الرياضة قبل نفس الأكل؟ إنه أنت قبل ما تاكل وتسوي فطورك وصايم فترة جيدة اللي هي قبل النوم، يوم تغيب الشمس ما تاكل لين الشروق وتصحى، وبعدين تروح تلعب رياضة، حتحفز الدورة الدموية وأيضا تحفز الدم في طريقة إدارة جلوكوز الدم، السكر الموجود في الدم. وبالتالي أثناء أكلك للفطور بعد الرياضة حتصير الإدارة أفضل. وأثبتت الدراسة أنه التحكم بالدايابيتس النوع الثاني اللي هو السكري من النوع الثاني وأيضا بأمراض القلب وإدارة هذول الأمرين أفضل في الجسم بعد الرياضة ثم الفطور، وليس الفطور ثم الرياضة. فهنا نقدر نقول انه يا رب العالمين ان شاء الله كلنا نكون في صحة وعافية، نحاول نستثمر التقنية في محافظة على صحتنا وايضا في الطريق للمستقبل. نشوفكم ان شاء الله على الف خير، لا تنسونا من اللايك والسبسكرايب والاشياء ذي كلها. الحلقة الجاية باذن الله بتكلم لكم عن شريحة اليو 1 اللي موجودة في اجهزة ابل وما شفناها للحين. المهم سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. اشوفكم على خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.